اجت الكهرباء. تمام هيك. قربون. مساء الخير يا حلوين، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم بفيديو كتير حلو وبسيط، وهي البسبوسة محشية بالقشطة. كتير لذيذة، بس جربوها وانا متأكدة راح تنغرموا فيها لانه طيبة وسهلة. فخليكن معنا لنبلش، يلا. فهون رح نحتاج كاستين سكر وكاسة ونص مي. فيكن تستخدموا الكاسة اللي بدكن اياها، بس اهم شي المقادير تكون بنفس الكاسة اللي استخدمتوها بكل شي. هاي كاسة، هاي تاني كاسة، وبنسكب فوقها كاسة ونص مي. هاي أول كاسة مي، ونص كاسة تانية، وهاي هلأ بنحطها على النار لبين ما تغلي. هاي أول شي بنحضر القطر. هلأ بلشت تغلي نوعا ما، فراح أحرك السكر ليدوب. هذا القطر لونه كتير خفيف ولونه كتير تقيل. طبعا كمية السكر بالأخير يعني حسب ذوقكم. فأول ما تبلش تتقل شوي نقطة هيك صغيرة ملح ليمون رح نضيف. وإذا بتحبوا فيكم تحطوا شريحة ليمون حامض. نحرك. نحن عم نعمل أول شي القطر لحتى تبرد معنا. هلأ بلشت تغلي مثل ما شايفين انتو، فبنتركها تقريبا دقيقتين 3 هيك تنغلى، وبطفي عليه وبتركها على جنب لحتى تبرد مزبوط. فبالبداية أول شي رح اسكب كاسة سميد. فيكن تستخدموا السميد الناعم أو الوسط، بس الأفضل يكون ناعم. أنا راح استخدم الناعم. فهي كاسة. فوق السميد بنحط نص كاسة سكر، كاسة لبن. أنا بستخدم كل المكونات من نفس الكاسة لحتى المقادير تكون مظبوطة 100%. هاي كاسة لبن، ونص كاسة زيت. راح نحط 3 بيضات. بعد ما حطينا ال3 بيضات راح نحط ظرف فانيليا، وظرف بيكنج باودر، ونخلط على المظبوط. فهلأ بعد ما خلطنا مظبوط راح نتركها تقريبا شي 10 دقايق لترتاح مظبوط. وراح ندهن القالب تبعنا بشوية زبدة، وأكيد ما تنسوا الجوانب. فهلأ بعد ما دهنا القالب تبعنا بالزبدة والخليط بقي تقريبا ارتاح لمدة شي 10 دقايق أو 5 دقايق، ما بتفرق.
هيك بيكون. فرح اسكب نص كمية اللي عملناها. رح اسكب نص الكمية بس. هيك بكفي. لازم كلها تكون مستوى واحد. هلا شو بنعمل؟ بندخلها للفرن. فأول ما تدخلوها للفرن خليكن دائما مراقبينها. هلا هيك اللون ظابط، شفتوا كيف صارت سماكتها؟ أول شي كانت كتير رقيقة بس هلا ظابطة. فهلا مثل ما شفتوا النتيجة هيك طلعت. بردت معنا، شايفين اللون ما أحلى؟ وتحت ما مستوي لأنه رح نرجع نحطها بالفرن. فهلا بعد ما بردت عندي علبتين قشطة، رح افتحها واسكبها بالصحن. هاي علبة تانية. أنا بقص الطرفين لحتى كل القشطة بتنزل فرد مرة، ما تتعذبوا فيها. شفتوا كيف؟ فورا بتنزل. فهلا بعد ما فضيناها بنخلط مزبوط. فهلا شايفين كيف الوش متماسك؟ ما رح يخرب. بعدها بنفضي القشطة كلها فوقها. وهلا بعد ما سكبناها بنعملها كلها مستوى واحد. هي بردت ما بتحتاج هاي. أهم شي يكون مستوى واحد. فهلا حطيت القشطة كلها بمستوى واحد. نص كوب فوقه نص الخليط اللي تركناه بالبداية. بهي المرحلة لازم ننتبه. هلا كمان بنحاول نعملها كلها مستوى واحد، بنغطي القشطة شوي شوي. والفرن لازم يكون شغال من فوق وتحت على نار متوسطة. هلا هيك مزبوط، بندخلها للفرن. شايفين الطبقات ما أجملهم؟ فهلأ بعد ما بردت القطر بحط تقريبا قدر معلقة ماء زهر، وهي معلقة ماء ورد، وبخلطهم مزبوط. القشطة طلعت من هالجنب شوي، مو مشكلة. هلا بعد ما طلعناها من الفرن تركناها شي دقيقتين 3، لازم تضل سخنة ما تبرد. فبنسكب فوقها القطر. القطر بارد بس البسبوسة سخنة. أنا رح أسكب فوقها
نص الكمية لحتى تتشربها مزبوط، وفيكن تحطوا فوقها كل الكمية إذا بتحبوها كتير يعني حلوة. هلأ بعد ما سكبنا القطرة عليها باقي شوي وهي راح تنشف لبكرة، فبنتركها برا لحتى تصير بحرارة الغرفة تروح كل الحرارة منها، وبنحطها بالبراد لتاني يوم الصبح. وبكرة الصبح راح أحضر طبخة كتير طيبة، لأنه عنا مشوار كتير حلو مع ناس كتير حلوين ومنحبهم، فتابعونا وخلينا نشوف بكرة الصبح شو راح نعمل. هون إيلاي عم حاول نيمها لحتى بلش بالطبخة. قربوني بمامي إيلاي هاي روناتا تعالك ها تيا تيا دي ماما تروح يا مامي بس تسمع صوت إيليا وبيلي هيك بتضل بتصفن. كوني تيا قربون ها. صباح الخير، كيفكن؟ إن شاء الله يكون صباحكم خير وبركة. فاليوم رح نعمل طبخة سوا، طبخة سهلة وبسيطة، هي برياني بالدجاج وسلطة. فمثل ما شفتوا حضرت الحلو امبارح بالليل، واليوم الصبح رح حضر طبخة لحتى نروح على مشوار كتير حلو مع رفقاتنا. فخليكن معنا لنشوف كيف رح يمرق يومنا، وفيديو الطلعة رح يكون بعد كم يوم. فهلأ أول شي رح أغسل الرز، وإيليا وبيلي عم بيساعدوني يحطوا الجلي كله بمكانه. فر غلي. غسلنا الرز هلا صار جاهز. اول شي رح اقلي بصله، مدقة سوري غلياكي. يس ثانك يو. يلا كمامي يلا ماما خلص. شو خلاص بتوصي جينجر خديش كتير شنو. انا راح احط بس بطاطاية واحدة وبصل وجزر عنا الجو شوب، فلهيك مشغلة المروحة فعم يطير قشر الوصل. حرارة قوية. راح اغسل هدول وارجع لكم. نفرم بصلة ناعم،
حضر البطاطا لبين ما يستوي البصل. راح ضيف عليها الشعيرية، البطاطا كمان حاولوا قد ما فيكم تكون يعني ما كتير صغيرة ولا كتير كبيرة الحبة، وما بدنا نكبرها كمان لحتى تستوي معنا بسرعة. هاي البصل هلأ رح ضيف عليها الزيت ونقليها مع بعض، وبس يتغير لونها ويدبل رح ضيف عليها الشعيرية. وأنا من قبل مفرزة الجزر، هو جاهز مقطع بس رح ضيفه فوقه. أنا بحب أحط البهارات فوق البصل. هاي بهارات البرياني الصفرة، وراح أحط كركم هالقد، معلقة صغيرة. ما أطيب ريحتها هيك لما تنقلها البهارات بتعطي نكهتها هيك أقوى وأكيد أطيب يعني. هلا بضيف فوقها الشعيرية. رح شغل المي السخنة عشان الرز يكون جاهز. بس الشعيرية تاخد لون رح ضيف فوقها البطاطا والجزر. شفتوا كيف تغيرت لونها؟ فهلا بنضيف فوقها البطاطا والجزر. وراح اغطي عليها شي دقيقتين. وهون رح بلش قطع الدجاج. هلأ صار وقت العملية. الدجاج لازم يكون فيه شوي ثلج ليتقطع معكم بسرعة. ما بدي أقطع قطع كبيرة، هيك هالقد بكفي. فهلا فضي الدجاج هون يكون جاهز للقلي. هلا بنشوف البطاطا والهاي. تمام هيك. راح ضيف فوقهم الرز هلا. ومي المغلية، وأكيد ما تنسوا الملح، معلقة ونص. هلا المي المغلية. المي لازم يكون قد مقدار الرز مرتين. فهلا راح انقل الرز للغاز الثاني. راح احط هي هون مشان قلي الدجاج شوية زيت وكم ورقة غار، ومنفضي فوقها الدجاج. نحركها شوي.
هلا راح اغسل الخضرة مشان السلطة. انا بالعادة بحب اضيف البصل للسلطة، بس بما انه راح نروح لمكان وهيك راح تطول الطبخة، فما راح اضيف مشان ما تطلع ريحتها. الدجاج نشف، راح حركها هيك شوي شوي لتاخد لون حلو. راح شيل منه الورق الغار. شايفين الدجاج كيف اخذ لون حلو؟ عندي هون شوية خس مغسولين قبل، راح اقطعهم وحطهم بالجاط. والسلطة ما راح تبلها مشان ما تدبل معنا الخضرة. الكهرباء انقطعت ولا اجت؟ بس تبع المطبخ ما اجت، ما بعرف ليش. اجت. الرز والدجاج صاروا، طفيت النار عليهم. هلا السلطة. البندورة كمان نفس الشيء، قطع متوسطة. ومشان السلطة ما رح تبلها، قلت مشان احط الخلطة هون واخدها معي قبل ما ناكلها. الخلطة كلها فضية ونحركها وناكل هيك مشان ما بتدبل الخضرة. فراح احط هون ملح، معلقة، وملح ليمون معلقة صغيرة، وفلفل أحمر معلقة صغيرة، ونعنع مجفف، نعناع يابس معلقة كبيرة، وسماق معلقة صغيرة، وشوية بابريكا، صح عم تشوفوها بهارات كتيرة، بس جربوا هاي الطريقة وشوفوا إذا ما طيبة ما تعملوها، بس أكيد رح تعجبكم. وكمون نص معلقة صغيرة. وفوق كل هدول رح أضيف زيت زيتون. هلأ بعد ما ضفنا زيت زيتون منغطيها ومنحرك مزبوط. هاي خلطتنا صارت جاهزة. اجت الكهرباء. مثل ما بتعرفوا أنا ما باكل اللحمة أو الدجاج، فهلأ البرياني راح أخلطها شوي وشيل صحن لإلي مشان ضيف الدجاج عليها. شايفين كيف محبحب مفلفل الرز، كل حبة وأختها. هيك تمام. راح أسكب هذا الصحن لإلي. هلقت كتير أصلاً. نفضي الدجاج تبعنا فوق، منغطي. هاي برياني تبعنا. وهلأ راح أحضر أغراض السفرة مشان يكون كل شي جاهز. فهاي الصحون السفري. وهلأ منطالع
الكاسات والمعالق. ما بدنا شواك نحن، بدنا معالق. هالقد بظن بكفي. حطيت البيبسي بالفريزر ليكون بارد مزبوط، وهلا رح طالع الحلو وفرجيكم كيف صار. هاي هي بسبوستنا، شوفوا الطبقات ما احلاها. هاي هاي تحتها، شوفوا اللون. رح فرجيكم عن قريب. شايفين لونها؟ شربت القطر كلها. هاي الطبقات. رح رجعها للبراد، وطبعا السلطة كمان رح نرجعها للبراد. قبل ما نطلع بطلعها. والطنجرة رح لفها بهي مشان تضل سخنة ما تبرد. هاي السفرة اللي راح ناخدها معنا يعني. فهيك هاي طنجرتنا الغالية، حطها هيك. هلا تمام. بنحطها شو هون. يا رب تفوت. ايه مشي الحال. صعبة شوي. حاجتها هيك. وفوقها رح احط السلطة، وهدول غراض السفري. بدنا معلقة كبيرة كمان للسكف. فهلا جهزنا حالنا كلنا، وجهزت الغراض هون كلهم، وفي الحلو والسلطة بالبراد والبيبسي بالفريزر. فهلا رايحين على مشوارنا، وفيديو الجاي شو راح يكون؟ الأكل وشغلات كتير حلوة مع رفقاتنا، راح تشوفوا معنا بالفيديو الجاي. يلا نشوفكم بخير. باي باي.